حبيبتي، كوني open mind معي. كثير حياتي open يا mind. بنجن. زوجتي تبريني، الله لا يحرمني منك عمري. Your friend is coming. يلا كثير انبسطت معكم، وانا حياتي ايهم، بتمنى لك ليلة حياتي سعيدة. ايهم، حبيبي. بوساتي يا قلبي و good night، مبروك. والله يخليكم لبعض. الله يخلي لنا اياكي انت كمان، روحي. حياتي انا. صوفي وليندا، خلينا نطيسكم، وكلود حبك انا. حبيبي ايهم. ان شاء الله بنرجع بجيك الاسبوع الجاي او هيك نحكي مع بعض. Yeah. تشاو. يا ايام منور. ريان اهلا. طيب مين الضيف رح ينحكى فيه كل الصيف؟ نشوف مين حيطلع معنا. شوف لنا ضيف يكون مرتب. Gave him like a little gun to okay, here in the car, throw it in the car, and I will be back, he said. But they are still not back. They leave him with the thing, so he can drive anywhere. And he feels, yeah, he feels fucked. راح الزوج للارا، خلص لارا راحت عليكي. Again, they didn't hear this. عم رح احط موسيقى من عندي ولا تعلي الصوت عندكم ام روز شوي؟ ايوه من عندي. لو صوفي علي. وليندا لشو؟ بدك ترقص على هيدي ال music؟ علي شوي الصوت. He like the music. الحلوين ارجع كلهم لورا. منور يا اسماء. ارجع لورا كلود وارقص منيح. طيب لا لا، يلا. راح زوجي يلا تتزوجيني؟ كلود ستريبتيز حبي. لارا لارا، شو الموضوع؟ هلا بتزوجك الك لارا؟ بتزوج ولا لا؟ شو رايكم؟ لا كان حبيبي مو طاير يا قلبي. طيب تركنا الطيران. منورين ليندا الحب، لارا العسل منورة. سمور حبيبي كيفك؟ حياتي ليندا. أسمر. اسمر منور يا قلبي. لحاله يطلع محمود بيفهم، بس عملت له. قلت لك بس عمري انا لارا، طمنيني كيفك؟ هيدي الحركة ها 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 كمان ليندا وصاحبها. No, I prefer Fanta. هدول حبيبي. اخوات؟ Thank you. Enjoy. انا مرتبط مع ليندا، ليندا هون مرتي، واللي بيغازل وين ليندا خاتم حياتي؟ خاتم الخطبة وينه؟ ها؟ When you're Christian, you get baptized. Yeah? And he said he's talking in the song, وين خاتم getting baptized الخطبة in liquor, بيناتنا؟ like alcohol. And the priest did it really to him, and then he was like, ah, why my eyes burning? He said, baptized in liquor. Do you want ice? عالم. هاي. My ice? هاي مين معنا؟ مين عرفنا. معنا؟ لولو كيفك يا عمري؟ شو هاد؟ لا عم بيحكي ولا عم بيقول هاي، سلمنا عليه وما لا بتوت ولا بتوت ولا بزحن ضرب التواتيت. لا بهش لا بنش. اخ راسي. رح طالع معنا في حدا هيك شكله كثير هيك عضل. اهم شيء يكون عضل. ليش مشان طلعت؟ ننغرع يعني. اه لا حكيت والله ما حكيت. طيب عليه. هاي يا ça va ça va ça va ça va ça va لك ليش لا؟ لك بسرعة يا شو هاد عن جد تفو يا عن جد كثير شو هاد؟ انت واحد، انت واحد حيوان عن جد انت حيوان واحد حيوان، عمرك انت واحد ما بقى حيوان اي request. قليل ادب وتافه و عن جد شو هاد؟ شو عن جد انت واحد حيوان من الاخير. عن جد حيوان. انت واحد قليل ذوق، قليل ادب، وبلا شرف وبلا اخلاق و اعتبر اختك موجودة على ال live. لا عادي بتعمل حبيبتي، ليش هذا هيك؟ بيهمه؟ بتكون مرته او اخته جنبه حبيبتي. ما بقبل اي request الا حدا بنعرفه. عيب ولو سواك يعني شو يعني هلا شو صبايا استفدت تنبسط. انت شو عملت؟ شو شايف؟ شو شايفنا عم ندور عليه يعني مثلا؟ لا على اساس مو شايفينه بحياتنا. حبي نحن مجوزين اساسا، وجوازنا معبينا عنا بكل شيء، بالجسم، بالجمال، بالادب، بالتعليم، بالدراسة، بالمال، بكل شيء حبي. يلي مشتهي حطه بشو اسمه. نحط ال10 من نمرتك يا ابن التوت. الواحد اذا خاف، لا كيف شو كاتب؟ اذا طلعت بخاف تنزل من خوفك من عضل لاعب اجسام، اجسام اجسام مو اجسام، اجسام. شرفاء شرفاء كلكم. نحن كيف كيف ما فهمت شو قال؟ نحن اشرف منك طبعا. نحن انت بتعرفنا من وين؟ بتعرفنا، بتعرف شو عن حياتنا الخاصة لتقيمنا. طيب ما في داعي تشرحي له حبيبتي. شو شو بيعرفك عنا؟ هذا الكبت الجنسي اللي بعمره مو حدا. هي الغي رحلته. لغيته انا يا جماعة، لساته طالع ليش؟ لا طبعا. عملت له block فورا، عملت له block. هالحيوان الواطي. لا قديش هو ممحون وقديش ابن يعني بعمره مو شايف. ما بعرف وين عايش. اكتب لنا بالله وين عايش. ليش عاد بيقدر يطلع معك؟ خلص ما عاد بين عنده live. بلكته؟ ايه طبعا. برافو. طبعا اكيد. يلي عم تكتبوا كلام وسخ. انا ما عم شوف الكومنتات كلهم على فكرة، انا ما عم بيطلعوا عندي كلمات قصص وهيك. انتوا شو مدخلكم على ال live؟ اذا ال live تبعنا مش عاجبكم ما تفوتوا، لو ما تفوتوا اطلعوا انقلعوا. لا قديش قديش انسان ممحون وتافه ومن يعني. طيب بدال ما تطلع هيك على الفاضي روح اعمل live خذ استفاد منه مصاري اذا هالقد ايه ممحون. ايه حبي عمول. فيلم تستفيد. اللي بيسمع انه اول مرة بشوفون هالسوالف يا عمري شبعانين هالسوالف، مو اول مرة بنشوفها، شبعانين شبعانين هالسوالف. يعني مش فكرة اول مرة، بس في ناس عنا على ال live شيلونا منا نحن اللي على ال live، في ناس محترمة عم تحضر ال live. احترموا الناس الموجودة على ال live. 15 request، عندي 15 request. شو أكثر من حجمهم؟ ما رح طالع حدا ما بعرفه بصراحة. ما رح طالع حدا ما بعرفه. لو مهند معكم صايمين. مين صايم؟ يا عم لا مين صايم؟ صايمين صايعين. طب يا baby صايعين، انا قلت صايمين. مين صايمين؟ مين بلش في رمضان يا عمري؟ روحي صلي، روحي اعملي لك شيء ينفع الاسلام. طيب ليش عم بتتابعينا يا baby؟ يلي صايم. طيب انا بعرف هلا نحن وقت اللي بنصوم ما بنحضر لايفات، يعني ما بعرف ما بعرف. صايعين صايعين ضايعين، الصايعين يجوا لعنا حبي. طيب تعال نطلع كارل معنا، بتعرفوا لكارل؟ مين؟ هلا كارل بكون عامل عضلات وقاعد بالنادي، شوفوا لكارل. انا يمكن بعرفه. ايه كارل لا حباب. شكرا من عندي مشان تطلع على ال live. لحظة لعلي الصوت. لارا hi. بعد بالمترو. وين مش مبين وجهك كثير لار، وطي ايه تمام. ايه وين قاعد؟ لا هيك كثير. لا حبيبي سلاح. طيب العب فيه خلينا نشوفها. قاعد بالمترو ما اقدر. وين رايح؟ رايح هيك حفلة صغيرة تبع رفقاتي اليوم سبت وهيك، فرايحين نسهر. انت وين عايش؟ الله يهنيك حبي، الله يهنيك. وين عايش؟ وين الحفلة؟ هنا موجودة. هنا موجودة. منورة. حفلة شو؟ حفلة هيك بالبيت احنا ورفقاتنا يعني. بعيون. انت وين موجود؟ بالسويد. بالسويد، منيح. انبسطوا، نحن عنا بعد 9 ما فيك تطلع. ليش وين حرمونا. انا بزاندام حدا امستردام، يعني فيك تقول امستردام كمان. وانت ليندا؟ وانا عايشه بامستردام. بامستردام. كونوا كتار، حبوا بعض. كونوا كتار وحبوا بعض. حبوا بعض اهم شيء. بس عزمنا معك على السهرة. لا لا. كلنا معك على السهرة. ايه تعال يلا حياتي. محرومين هون من السهر. حرام. ليش طلع طلع الميكروفون مالتي؟ خليت تبان الصفات اللي بال live. شو قلت؟ عم بقول لك طلع طلع الميكروفون حبيبي. اللي بال live كان مبسوطين. هو؟ مش كنت عم مش عم بسمعوني. مين؟ كارل ما عم نسمعك منيح. He look there. بورجيكم شو جاب لي جوزي اليوم. دا اقول هذا اللي دا اقول لك دا اقول لك هذا اللي طلع وياكم طلع المتروان تبعه، ليش ليش نزلتوه؟ كانوا الصبايا بال live جوا مبسوطين اللي عم يكتبوا. لا يا عمري اكيد مو على ليش ال live. بيسكرونا. بعدين حسابي بيتبلد. بيسكرونا ال live. بعدين حسابي بيتسكر، ما بقعد بطلع live نهائيا بحياتي. إيه، كان تركته شوفوا 5 شو جاب لي دقائق. جوزي اليوم. لا مو 5 wow دقائق يعني. حبيبي. انا على فكرة كثير over الموضوع. شو هاي؟ شوفوا شو جاب لي جوزي اليوم. ليندا ليندا قومي رقصي شوية. ليندا حبابة تصير ليندا. بعد شوي هيك هيك بس. بعدين. هلا بلعبهم لعبه انا مش عامله مدببان. كلاود كثير، كلاود كثير كثير عم حس حالي straight، قومي ارقصي شوي دخيل ربك. برقص لك. طبعا حبي، طبعا حبي برقص مع بيني وبين ليندا حياتي. حتى الشو.